Le premier principe de la thermodynamique. جميع دروس مادة الفيزياء المتوفرة سواء الملخصات أو لي كور ديتايي بالتمارين بالامتحانات وكذلك بالمباريات غادي تلقاوها بشكل مجاني على القناة على يوتيوب أو في الموقع الإلكتروني www.almarkazsup.com. في نفس الوقت كاين عرض خاص بمادة الرياضيات اللي كنقدمو فيه الدرس المفصل زائد التمارين ثم الامتحانات. لكن أهم ما يميز هذا العرض أنه موجه كذلك للناس اللي باغيين يبريباريو لو سيكل دانجينيور، يعني لي كونكور ديال لو سيكل دانجينيور، كذلك لي ماستر، وهو موجه كذلك لطلبة السنتين التحضيريتين لي كلاس بريباراتوار انتيغري بالنسبة لمدارس المهندسين. بالنسبة لمعلومات الاشتراك غادي تلقاوها سواء في الموقع الإلكتروني أو لا بالاتصال برقم الواتساب الظاهر على الشاشة. أول حاجة نشوفو لو ترافاي. Le travail de la force pressante. الشغل القوة الضاغطة. غادي ناخدو ان repère X و Y O X Y et un système thermodynamique. غادي ناخدو un système thermodynamique, un gaz et un fluide بصفة عامة de volume V. ناخدو لو فوليوم ديال هاد لو سيستيم هو V. هادي غنسميها X، يعني هاد لابسيس هو X حتى لفين واصل لو فلويد. غادي نابليكي اون فورس بريسونت. لا فورس بريسونت يعني غادي نحاول نكومبريسي هاد لو فلويد، يعني غادي نورك على هاد لو فلويد بأون ماس ولا بشي حاجة. المهم غادي نابليكي اون فورس بريسونت كتسمى لا فورس بريسونت ولا لا فورس دو بريسيون. فاش غادي نابليكي هاد لا فورس ناخدو اون اوتر كولور. فاش غادي نابليكي هاد لا فورس لو فلويد غادي يزيد لقدام، دونك غادي يوصل هنا، مثلا غادي يوصل هنا. غادي ندير واحد لا فارياسيون انفينيتيسيمال ديال اكس. غادي نابليكي هاد لا فورس غير واحد شويه، تولي عندي هنا اكس بلس دي اكس. دونك لا ديستونس هاد شويه هذا اللي تحركات به اكس دي اكس، يعني اون فارياسيون انفينيتيسيمال ديال اكس. و لو فوليوم مغاديش يبقى هو في، غادي يولي في بريم. دونك لو فوليوم الى اكس تبدلات بواحد اولا فاريات بواحد القيمه اللي هي دي اكس، لو فوليوم غادي يولي ولا غادي يتزاد بالدي في. دونك يمكن لي نكتب هنا في بلس دي في هو لو فوليوم الجديد. دونك شنو هي لا فورس بريسونت؟ شنو هي لا ريلاسيون ما بين لا فورس بريسونت مع لا بريسيون؟ لا فورس بريسونت اف كتساوي la pression extérieure, ماشي la pression ديال le système, attention, la pression ديال le milieu extérieur fois la surface S. هي la surface اللي ابليكينا عليها la force. حيت عندي ان غاز الفوق ديالو كاينه واحد la surface، دونك هذيك la surface هي S. F la force pressante كتساوي la pression extérieure fois la surface. Donc هذه هي la relation liant la force pressante ou le module ou la norme de la force pressante مع la pression extérieure. أشنو كيساوي le travail de la force pressante؟ هنا إلا بغينا نديرو la force يعني F la force F أشنو كتساوي؟ لاحظوا معايا بلي la force F عارف أنا شنو كيساوي لو موديول ديالها، مي خاصني لا ديريكسيون ديالها. لاحظوا معايا بلي لا ديريكسيون ديالها باينه هنا هي او اكس. دونك شنو كتساوي اف؟ كتساوي لا نورم فوا او اكس، يعني كتساوي لا بريسيون اكستيريور فوا اس فوا او اكس. متفقين؟ اذا غنمشيو نحسبو لو ترافاي ديال هاد لا فورس. قبل كنحسبو لو ترافاي اليمونتير، دونك نعتبر انكم شفتو لو ترافاي في لا ميكانيك دو بوان، حتى الا ما شفتوش ماشي مشكل. هاد التفاصيل هادو يمكن لينا نتخطاوهم من بعد.
Alors le travail élémentaire شنو كيساوي؟ Par définition هو le produit scalaire F DOM كيساوي F شنو كتساوي قلنا هي لا بريسيون اكستيريور فوا اس فوا دي او ام شنو هي بما اننا عندي غير اكس دي او ام هي دي اكس هنا او اكس وحتى هنا او اكس او اكس سكالير او اكس غادي تمشي دونك غتبقى عندي لا بريسيون اكستيريور فوا اس فوا دي اكس قلنا بلي هاد اكس هذا فاريات بواحد القيمه اللي هي دي اكس ولو فوليوم في حتى هو فاريا بواحد القيمه اللي هي دي في ولكن ردوا معايا البال هنايا اشنو قال اكس واش كبرات ولا صغارت اكس كبرات متفقين معايا بلي اكس كبرات لانه تزادتها واحد القيمه دي اكس ولكن لو فوليوم شنو قاليه لاحظوا معايا بلي لو فوليوم نقص لو فوليوم راه نقص ياك فاش كنا ابليكي لا فورس بريسونت اكس كيتزاد و في كينقص اذا انا كنعرف بلي في لو فوليوم شنو كيساوي كيساوي اس فو اكس ياك بحال قلنا المساحه ديال لا باز مضروبه في الارتفاع هذا هو لو فوليوم اذا دي في شنو كيساوي دي في كيساوي اس راه كتبقى ثابته متفقين معايا دونك كتبقى اس فوا دي اكس اس راه ما تبدلاتش كاين حتى شي تغيير على هذيك لا سورفاس اللي ابليكينا عليها لا فورس دونك اس تخرج برا وغادي ندير دي اكس ولكن دي اكس نورمالمون شي حاجه اللي هي بوزيتيف في هاد الحاله ديالنا ولكن دي في نيجاتيف اذا خاصني ندير واحد الموا متفقين دونك دي في كيساوي موا اس فوا دي اكس ماشي اس فوا دي اكس موا اس فوا دي اكس باش نحترمو هنا لي سين اللي عندنا هنايا في هاد لو كا ديالنا لو فوليوم نقص بينما اكس تزادت دونك دي في كيساوي موا اس فوا دي اكس اي دونك غادي نخرجو موا هنايا غتبقى عندي موا لا بريسيون اكستيريور فوا دي في إذا لو travail de la force pressante delta W كيساوي موا لا بريسيون اكستيريور فوا دي في اللي ما ركزش مزيان اولا فاتو شي خطوه في هادشي اللي درنا قبل اهم حاجه هي هاد لا ريلاسيون دلتا دبليو تيغال موا لا بريسيون اكستيريور فوا دي في هذا كيتسمى لو ترافاي اليمونتير دابا الا بغينا لو ترافاي entre deux points يعني لو ترافاي من ان بوين ا ل ان بوين بي كيفاش ان بوين شنو كنقصد ب ان بوين في لا تhermodynamique ان بوين ا est défini par les trois variables d'être هاد ا هذا هو معرف بواحد لا بريسيون بي ا بواحد لا طومبيراتور تي ا et بواحد لو فوليوم في ا دزنا لان اوتر بوين بي شنو غادي يكون فيه غادي يكون فيه اون بريسيون بي بي اون طومبيراتور تي بي et un volume في بي شنو كيساوي لو ترافاي entre هاد لي دو بوين كندخل الانتيغرال دونك تو سامبلومون هو الانتيغرال من ا ل بي موان بي اكستيريور دي في كنحسبو هاد الانتيغرال هذا كيعطيني لو ترافاي اونتر هاد لي دو بوين ا و بي غادي نشوفو شنو كنقصدو بهاد القضيه بالضبط كيفاش كنحسب الانتيغرال ما بين دو بوين وهاد لي دو بوين فيهم 3 فاريابل هاد المشاكل كامله غنشوفوهم في هاد ليكزومبل هذا غادي نشوفو le calcul du travail dans le cas d'une transformation réversible d'un gaz parfait. Transformation réversible d'un système fermé d'un gaz parfait. Alors, أول علاقة مهمة بالنسبة لنا هي هذه PV égale NRT. تاني حاجة عندي اون ترانسفورماسيون ريفرسيبل يعني شنو يعني اشاك انستون ممكن نعتبر بلي هذاك الانستون راه ان ايطا ديكيليبر لا بريسيون اكستيريور كتساوي لا بريسيون انتيريور لا طومبيراتور اكستيريور كتساوي لا طومبيراتور انتيريور في شاك انستون عندي الحق ندير هاد القضيه هادي كيف ما شفنا
في la définition d'une transformation réversible ou la quasi-statique. La pression extérieure كتساوي la pression intérieure. La température extérieure كتساوي la température intérieure. نبداو بالحالة الأولى. Le cas d'une transformation isochore. Donc شنو هما les hypothèses نعقلو ليهم. Transformation réversible isochore d'un gaz parfait. Alors شنو قلنا à la transformation isochore? Il y a une transformation au cours de laquelle le volume reste constant. Donc V est constante. نبداو بلو travail élémentaire. Donc delta W شنو كيساوي؟ moins la pression extérieure fois dV يساوي حيت la pression حيت le volume constant donc شنو كتساوي dV يعني V final moins V initial في جوج لحظات متقاربين كتساوي زيرو حيت le volume ما كيتبدلش donc dV égale à زيرو donc كتبقى عندي moins la pression extérieure fois زيرو اللي هي زيرو donc delta W est égal à زيرو et donc إلا دخلنا l'intégrale شنو كيساوي W l'intégrale ديال زيرو هو زيرو شنو تلاحظوا هنايا ما خدمناش بلي لو سيستيم راه ان غاز بارفي وما خدمناش بلي لا ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل دونك في الحاله ديال اون ترانسفورماسيون ايزوكور كيف ما كانت لا ترانسفورماسيون لو ترافاي اي نول صافي سواء كان غاز بارفي ولا ماشي بارفي دائما لو ترافاي اي نول الا ما تبدلش لو فوليوم يعني شفنا هنايا فاش كنا كنعرفوا لو ترافاي اهم حاجه باش كنتكلموا على لو ترافاي اننا كنبدلوا لو فوليوم الا ما تبدلش لو فوليوم راه ما كاين والو دونك ما كاينش ان ترافاي دونك لو ترافاي dans le cas d'une transformation isochore كيف ما كانت réversible irréversible ولا كيف ما كانت est nul. Le deuxième cas, le cas d'une transformation isotherme. Donc c'est une transformation au cours de laquelle la température terrestre constante. نبداو بلو travail élémentaire. شنو كيساوي؟ moins la pression extérieure fois dV. نحسبو نيشان لو travail W, donc W كيساوي moins l'intégrale P extérieur fois dV. هذيك الموا عندي الحق نخرجها كيف ما كنعرفو في l'intégral. Donc puisque la transformation là est réversible, يمكن لي نعوض P extérieur ب P. Donc moins l'intégrale de P fois dV. شنو الفرق ما بين هادي وهادي؟ P extérieur هادي ديال لو ميليو extérieur P هادي ديال لو سيستيم. هاديك اللي عندي بي في كتساوي ان ار تي هاد بي اللي عندي هنا ديالاش ديال لو سيستيم هادي بي ديال لو سيستيم هادي في ديال لو سيستيم وهادي لا تمبيراتور ديال لو سيستيم كيفاش يمكن لي نحسب هاد الانتيغرال هادي باش يمكن لي نحسبها خاص يكون داكشي اللي عندي هنا لا فاريابل اللي عندي وسط الانتيغرال هي نفسها اللي عندي في هاد لا ديفيرونسيال متفقين يعني هنا عندي بي وهنا عندي في ميمكنليش نحسب هاد الانتيغرال هادي دونك شنو غادي ندير غادي نمشي نستعمل ليكواسيون ديتا دي غاز بارفي ونعوض هاد لا بريسيون هادي باش نبين لو فوليوم دونك غادي تبقى عندي موان لانتيغرال بي هي ان ار تي سور في فوا دي في قلنا لا تمبيراتور اي كونستانت ان ديجا كونستانت un système fermé R la constante des gaz parfaits دونك هاد لو برودوي كامل اللي هو ان فوا ار فوا تي كلو راه كونستانت دونك يمكن لي يخرج برا تبقى عندي موان ان ار تي فوا لانتيغرال ان سور في فوا دي في من ان بوان ا ان بوان بي دونك تبقى عندي موان ان ار تي فوا شنو كيساوي لانتيغرال ديال واحد على في دي في الوغ لانتيغرال ديال واحد على اكس دي اكس شنو هي بريميتيف ديال واحد على اكس هي ln de x ln de la valeur absolue de x donc هنا شنو هي لا بريميتيف ديال واحد على في هي ln de v donc ln de v entre crochets من a ل b et donc ناقص nrt fois ln
de VB moins ln de VA. Donc moins NRT fois ln de VB moins ln de VA يمكن لي يكتبو ln de VB على VA. هاديك الموا يمكن لي ندخلها لداخل ونقلب الترتيب في ln تبقى عندي NRT فوا ln ديال VA على VB. غالبا كنخدمو بإنيسيال فينال يعني VB يعني في فينال و VA هي في إنيسيال. متفقين؟ دونك هاد A و B راه ما كنقصدوش بهم A B دو بوان يعني راه كنقصدو بهم ان نوتا يعني VA TA et PA يعني لي تخوا فاريابل ديتا لي شفنا. وعلى حساب داكشي اللي بقى ليا لداخل في الانتيغرال كنعوض. كان عندي فوليوم تنعوض بفي ا في بي، كانت عندي لداخل طومبيراتور كنعوض بالتي ا تي بي، كان عندي في الداخل بريسيون كنعوض ب بي ا بي بي. دونك هذه هي الفكرة. كيمكن لينا نلقاو اون اوتر اكسبرسيون ديال هاد لو ترافاي. لاحظوا معايا بلي بالنسبة لأون ترانسفورماسيون ايزوتيرم قلنا لا طومبيراتور اي كونستونت ياك، و ديجا بي في كيساوي ان ار تي. دونك لاحظوا بلي ان كونستونت ار كونستونت تي كونستونت، دونك هاد لو برودوي كامل est une constante. إذن pour une transformation isotherme شنو تيكون عندي؟ كيكون عندي هاد لو برودوي هادا بي في كونستون. يعني شنو؟ يعني بي ا فوا في ا كيساوي بي بي فوا في بي. يعني هاد لو برودوي كونستون يعني في ان انستون كيف ما كان نحسب لو برودوي بي في، في ان اوتر انستون نحسب لو برودوي بي في، هادو راهم متساويين كيف ما كانوا هاد لي دوز انستون. وعلى الخصوص ليطا انيسيال مع ليطا فينال. دونك بي ا فوا في ا يعني هاد لو برودوي بي في في ليطا انيسيال هو بي ا فوا في ا كيساوي بي فوا في في ليطا فينال اللي هو بي بي فوا في بي. دونك شنو كيعطيني هادشي؟ كيعطيني بلي بي ا على اولا في ا على في بي في ا على في بي كيساوي بي بي على بي ا. ناخدو هادي ونعوضوها في ليكسبرسيون ديال لو ترافاي. دونك شنو كيساوي لو ترافاي؟ كيساوي ان ار تي. هاد ان ار تي يمكن ليا نعوضها حتى هي بي ا فوا في ا، ولا نعوضها ب بي بي فوا في بي. هتشوفو بلي داكشي على حساب ليكزارسيس شنو كيطلب فوا الالن في ا على في بي قلنا هي بي بي على بي ا. دونك هادو بزاف ديال لي زيكسبرسيون ديال لو ترافاي في الحالة ديال اون ترانسفورماسيون réversible adiabatique عفوا une transformation isotherme d'un gaz parfait. Le troisième cas, le cas d'une transformation isobare. Donc une transformation isobare est une transformation au cours de laquelle la pression reste constante. Alors شنو كيساوي لو ترافاي كيفما قلنا هو موان l'intégrale de la pression extérieure fois dV كيساوي قلنا la pression extérieure هي نفسها la pression intérieure. Donc حيتاش la transformation est réversible. Donc حيتاش بي كونستونت يمكن ليا نخرجها من الانتيغرال تبقى عندي موان بي فوا الانتيغرال ديال دV. Donc moins pi fois donc l'intégrale ديال dv شنو كيساوي؟ l'intégrale ديال واحد دي اكس شنو كيساوي هذا؟ هو اكس entre a et b. نفس الحاجة هنايا l'intégrale ديال dv شنو هو v donc v entre a et b اللي هو moins pi vb ناقص va.
Donc هذا هو le travail de la force pressante dans le cas d'une transformation isobare irréversible. القضية ما رديتش ليها البال، مهمة بزاف في الفيزيك اللي هما لي زونيتي. مثلا هنا في la loi des gaz parfaits, la pression est en pascal, le volume est en mètres carrés, donc en mètres carrés, la quantité de matière N est au mol, R est égal à 8,314 joules, Kelvin moins 1, mol moins 1. Et la température, elle est la température absolue en Kelvin. Donc attention, نتاخدو le volume en litres راه ما غاديش تكون هاد القضية صحيحة. حتى بالنسبة لهاد لي كوفيسيون تيرموإلاستيك حتى هما عندهم ديمونسيون طبيعة الحال. إذا إلا خدينا هنا لي زونيتي ديال كل حاجة، يعني واحد على في دلتا تي، كل حاجة خدينا لها لونيتي ديالها، ففي الآخر شنو غادي يبقى عندنا؟ دونك لونيتي ديال لو فوليوم تقسم مع هاد لي الفوق مع لي لتحت، دونك غير لونيتي ماشي لونيتي. دونك شنو هي لونيتي ديال دلتا في؟ هي نفس لونيتي ديال في، على حساب شنو خدينا الليتر الفوق غادي ناخدوه لتحت، خدينا المتر كاري الفوق غادي ناخدوه لتحت. إذا في الأخير كي تختزل لا ديمونسيون ديال لو فوليوم شنو تيبقى عندي؟ تيبقى عندي غير هاديك دلتا تي اللي لتحت. دونك دلتا تي شنو هي لونيتي ديالها؟ هي الكيلفين عندي في المقام. دونك في الآخر شنو يبقى عندي هنا؟ الكيلفين موانزا. نفس الحاجة بالنسبة للبيتا موانزا، البيتا غتكون كيلفين موانزا. بالنسبة لكسي دو تي غتبقى عندي لا بريسيون في المقام، دونك شنو هي لونيتي هنا؟ هي الباسكال موانزا. حتى بالنسبة لو ترافاي راه ان ايشونج دينيرجي، لونيتي ديالو هي الجول. غادي نشوفو دابا الدوزيام تيب d'échange d'énergie. Alors deuxièmement, le transfert thermique، الانتقال الحراري بالعربية، la chaleur ولا الطاقة الحرارية. C'est un transfert, c'est un échange d'énergie. C'est un échange d'énergie. Et qu'on le note Q, c'est un échange d'énergie qu'on note Q, qui se fait au niveau microscopique. Au contraire, le travail كيوقع au niveau macroscopique، يعني راه ناتج على لا فورس بريسونت اللي كنقدروا نشوفوها. لا فورس بريسونت كنقدروا نشوفوها، دونك كنقدروا نشوفوا هاد لو ترافاي ماكروسكوبيكمون. ولكن ليشونج دينيرجي ما تيبانش لينا، ليشونج تيرميك او لو ترانسفير تيرميك ما تيبانش لينا. يعني ان سيستيم اس مع لو ميليو اكستيريور يقدر يوقع بيناتهم ان ترانسفير تيرميك، ولكن ما نقدروش نشوفوا هاد القضيه بعينينا. ناخدو ان اكزومبل. غادي ناخدو un système S, un système S1 de température T1, un autre système S2 de température T2. Et maintenant, on suppose que T1 est strictement supérieur à T2. Après quelques instants, شنو غادي يوقع؟ Un transfert thermique depuis le corps de température plus élevé vers l'autre de température plus basse. يعني غادي يوقع انتقال حراري من هذاك لو سيستيم اللي لا طومبيراتور ديالو طالعه لهذاك لو سيستيم اللي لا طومبيراتور ديالو هابطه، باش تولي عندهم لا ميم طومبيراتور في الاخر. وهنا في الغالب كيوقعوا دي كونفوزيون ما بين لا طومبيراتور et la quantité de chaleur. هادو راه ماشي نفس الحاجه. كاينين علاقات بيناتهم كيف كيلكو كا. مثلا في هاد الحاله هادي راه كاينه علاقه. لاحظوا معايا باللي فاش لو سيستيم اس 2
ولا فاش تيوقع ان ترانسفير تيرميك من S1 ل S2 ولا العكس، راه لا طومبيراتور ديال لو دو سيستيم كتبدل، ولا على الأقل ديال واحد فيهم كتبدل. ولكن القضية ماشي دائما صحيحة. دونك si le système S échange de l'énergie sous forme de chaleur, ça n'impose pas un changement de température. ماشي ضروري يوقع عندي واحد لا فارياسيون ديال لا température. ناخدو مثال، المثال ديال le changement d'état. Le changement d'être d'un corps pur. Le changement d'état d'un corps pur هو le passage من un état physique à un autre état physique. مثلا l'évolution مثلا، يعني le passage من l'état liquide مثلا l'ébullition اللي هو le passage de l'état liquide vers l'état gazeux، المرور من الحالة السائلة للحالة الغازية. هنا واش لا طومبيراتور كتبدل؟ كتبقى نفس لا طومبيراتور. مثلا كانت هي 100 دوغري كتبقى هي 100 دوغري. دونك لاحظوا معايا بلي لا طومبيراتور ريست كونستونت، ولكن عندنا هاد لو باساج هاد لو باساج منين جا؟ راه باينه بلي فاش كنمرو من ليطا ليكيد ليطا غازو كاينه واحد لينيرجي اللي كتقوم بهاد القضيه هادي. اشنو هي هاد لينيرجي؟ راه اون كونتيتي دو شالور. دونك كاين ان ترانسفير تيرميك مي لا طومبيراتور ريست كونستونت. اذا نردو البال في هاد القضيه هادي. اذا دابا شفنا لي فورم دو ترانسفير دينيرجي هما لو ترافاي. هاد لو ترافاي فيه بزاف، كاين لو ترافاي ميكانيك، كاين لو ترافاي الكتريك. حنا شفنا لو ترافاي دي فورس بريسونت هو اللي غادي نبقاو نشوفو، وشفنا لو ترانسفير تيرميك اولا لا شالور. هادو هما لي فورم دو ترانسفير دينيرجي. يمكن لينا دابا نديرو لو بروميير برينسيپ de la thermodynamique. نقرأ لكم l'énoncé du premier principe. Pour un système fermé, on peut définir une fonction d'état, une fonction de variable d'état. يعني une fonction les variables ديالها هما la température, le volume, la pression. Donc une fonction d'état. Une fonction de variable d'état. Extensive, conservative. نشوفو شنو كنقصدو ب extensive وشنو كنقصدو ب conservative. Appelée énergie interne. Énergie interne U. Tel que, au cours d'une transformation d'un système thermodynamique d'un état initial vers un état final, la somme des transferts thermiques et du travail des forces échangées avec le milieu extérieur au cours de la transformation vérifie cette relation. Delta U plus EC plus EP est égal à Q plus W. Pour un système fermé, un système fermé, on peut définir une fonction d'état, une fonction de variable d'état, c'est-à-dire qu'on a la fois extensive, une fonction extensive. On a deux types de variables. Les variables extensives et les variables intensives. شنو كنقصدو بكل حاجة فيهم؟ نعطيكم الفكرة. كناخد
deux systèmes identiques. عندنا واحد la variable v. كناخد deux systèmes identiques عندهم نفس القيمة ديال v. مثلا نفترض بلي v هي la masse. كناخد deux systèmes S عندهم نفس la masse. كنحاول هاد لي دو سيستيم نجمعهم في ان سول سيستيم ياك ان سول سيستيم فيه هاد لي دو ماس ام. لو سيستيم اللي حصلت عليه شنو هي لا ماس ديالو؟ لا ماس ديالو هي جوج ام. دونك لا ماس تزادت، هادي كتسمى اون فاريابل اكستونسيف. ناخدو مثلا لا تمبيراتور تي. خدينا un système de température T, un autre système de température T. إلا جمعناهم في un seul système، شنو هي لا température؟ هي نفس هاد T، ميمكنش ليا نقول لا température هي دو T. مثلا خدينا هاد المدينة لا température ديالها هي 25 درجة، ومدينة جنبها لا température ديالها هي 25 درجة، هما خدينا المدينات بجوج وسولتك على لا طومبيراتور ديال المدينات بجوج، واش غتقول لي هي 50 هي 25؟ دونك اون جينيرال باش نفهمو اكستونسيف و انتونسيف، لي فاريابل اكستونسيف سون اديتيف، يعني كنجمعوهم بحال هكا كيف ما درنا في ليكزومبل الاولاني. لي فاريابل انتونسيف ne sont pas additifs. هكا كنفهمو الامور. نعطيكم مثلا دي زوتر زيكزومبل. مثلا لي فاريابل اكستونسيف، l'énergie, la longueur, le nombre de particules. Le nombre de particules عندنا واحد لو سيستيم لو نومبر دو بارتيكول ديالو هو 3. ان اوتر سيستيم لو نومبر دو بارتيكول ديالو هو 3. الا جمعناهم في ان سول سيستيم وسولتك على لو نومبر دو بارتيكول ما تقولش لي 3، تقول لي 6. كنجمعوهم. لكن الا خدينا مثلا لا كونسونطراسيون، un système اللي la concentration ديالو هي C، un autre système la concentration ديالو هي C، جمعناهم في un seul système la concentration كتبقى هي C. متفقين؟ دونك هذه هي الفكرة ديال variable extensive variable intensive. دونك هاد لا فونكسيون ديتا اللي عندي في لو بروميير برينسيپ اللي سميناها U est une fonction extensive. Conservative. نرجع لها من بعد هادي. Conservatif. Appelé énergie interne U tel que, au cours d'une transformation, lorsqu'un système S passe d'un état d'équilibre initial vers un état d'équilibre final, la somme des transferts thermiques et du travail, la somme du transfert thermique et du travail est égale à la variation de l'énergie totale, delta. La somme هي la variation de l'énergie totale. هادشي كامل هو l'énergie totale du système. Donc delta ET est égal à Q plus W. ولكن حنا في لا thermodynamique غادي نخدمو غير بلينيرجي انترن، حيت غادي نعتبرو بلي لي سيستيم ديالنا غادي يكونو au repos. Donc si le système S est au repos يعني شنو؟ يعني l'énergie cinétique راه كتساوي زيرو حيت ما كيتحركش، و l'énergie potentielle راه كونستونت حيت ما كيتحركش. دونك لا فارياسيون ديال l'énergie potentielle كتساوي زيرو، l'énergie potentielle ما كتبدلش، وحتى l'énergie cinétique ما كتبدلش. اذا شنو غيبقى عندي؟ غتبقى عندي غير دلتا U إيكالا Q plus W. هذا هو اللي غادي نبقاو نخدمو بيه. دونك لا variation de l'énergie interne est égale à la quantité de chaleur plus le travail. هاد le premier principe كيمكن ليا نكتبو pour une variation infinitésimale، يعني واحد la variation صغيرة بزاف ديال l'énergie interne، وغادي يبقى عندي du est égal à delta Q plus delta W pour une variation infinitésimale pour une variation élémentaire. هذيك الدلتا تنديروها بالنسبة لune variation quelconque، وهذه
D هاد D وهاد دلتا تنديروهم pour des transformations élémentaires يعني des variations صغار بزاف في l'énergie interne. Alors السؤال دابا علاش هنا عندنا دي يو وهنا دلتا يو لكن هنا في لو ترافاي et la quantité de chaleur عندنا Q دلتا Q وعندنا دبليو ودلتا دبليو علاش ما درناش دي كيو فحال هكا علاش ما درناش دي دبليو وعلاش ما درناش دلتا كيو ودلتا دبليو هنا غادي نشرحو هاد القضية ديال كونسيرفاتيف شنو كنقصدو بها alors l'énergie interne est une fonction conservative باش نفهمو مزيان هاد القضية شوفو معايا هاد ليكزومبل غادي ناخدو اون ترانسفورماسيون thermodynamique l'état initial هو PI TI VI vers un état final PF TF VF دي ناخدو une autre transformation PI VI TI vers l'état final le même état final P final V final T final السؤال دابا واش هاد لا ترانسفورماسيون الاولى هي نفسها الثانيه واش لا ميم ترانسفورماسيون ما عندناش الحق نقولوا هاد القضيه لانه شفنا فقط ليطا انيسيال وليطا فينال ما شفناش شنو وقع لداخل دونك ما شفناش ليطا انترميديير ليطا انترميديير ما عرفناش واش بحال بحال ولا ماشي بحال بحال حنا غادي ناخذهم مختلفين ما عندهمش نفس ليطا انترميديير يعني شنو يعني مثلا لا بريسيون بي اي باش دازت البي اف في لا ترانسفورماسيون الاولى مثلا هبطات طلعت هبطات مثلا ولكن في لا ترانسفورماسيون الثانيه مثلا طلعت هي الاولى هبطات طلعت وعاودت هبطات دونك لاحظوا معايا بلي ماشي نفس ليطا انترميديير ولكن ليطا انيسيال هو نفسه ليطا فينال انا هضرت دابا غير على لا بريسيون نفس الحاجه بالنسبه لا طومبيراتور وبالنسبه لو فوليوم السؤال دابا على لا فارياسيون دو لينيرجي انترن دلتا يو واش عنده نفس القيمه في لا ترانسفورماسيون الاولى وفي لا ترانسفورماسيون الثانيه دلتا يو 1 تيغالا دلتا يو 2 la variation de l'énergie interne la variation de l'énergie interne ne dépend pas du chemin suivi ما عندناش مشكل في ليطا انترميديير اهم حاجه بالنسبه لينا هي ليطا انيسيال و ليطا فينال الا عندي جوج لي ترانسفورماسيون عندهم نفس ليطا انيسيال ونفس ليطا فينال الوغ لا فارياسيون ديال لينيرجي انترن راه ايدونتيك في لا ترانسفورماسيون الاولى مع لا ترانسفورماسيون الثانيه نفس لا فارياسيون دو لينيرجي انترن دلتا يو هي يو فينال موا يو انيسيال هاد الفرق هذا يو فينال موا يو انيسيال هو نفسه في لا ترانسفورماسيون الاولى في لا ترانسفورماسيون الثانيه متفقين دونك U est une fonction conservative هادشي اللي كنقصدو بفونكسيون كونسيرفاتيف يعني لا فارياسيون ديالها ماشي هي لا فارياسيون ديالها ne dépend pas du chemin suivi اجيو نهضرو دابا على W مع Q واش لو travail échangé في la transformation T1 est égal à le travail échangé في la transformation T2 ما عندهمش نفس القيمة لو travail dépend du chemin suivi ما كنشوفش غير ليطا انيسيال و ليطا فينال ونقول لو travail ديال الترانسفورماسيون الاولى هو نفسه لو travail في la transformation الثانية لا le travail W dépend du chemin suivi نفس الحاجة بالنسبة la quantité de chaleur W et Q ne sont pas des fonctions d'être هادشي اللي كيفسر لينا هاد لي نوتاسيون اللي تنديرو هنايا alors بالنسبة لي فونكسيون كونسيرفاتيف في une variation élémentaire تنديرو D les fonctions non conservatives تنديرو هاد دلتا في une variation اللي ماشي élémentaire تنديرو الدلتا هادي وبالنسبة لهادي تنحيدوها مثلا هنا عندي
دلتا كيو تندير كيو، أنا عندي دلتا دبليو تندير دبليو. ناخدو مثال، مثلا دلتا أو كتساوي مثلا 5 جول، لا فارياسيون ديال لينيرجي انترن هي 5 جول. كتساوي لو ترافاي ممكن يكون هو 1 جول مثلا، و لا كونتيتي دو شالور تكون هي 4 جول. في لا ترانسفورماسيون الثانية اللي عندنا نفس ليطا انيسيال و نفس ليطا فينال، حتى هي فيها 5 جول في دلتا او ياك، ولكن هاد المرة ممكن يكون مثلا 3 جول في لو ترانسفير في لو ترافاي اي 2 جول في لو ترانسفير تيرميك. اذا لاحظوا بلي دبليو كيو ما ثابتينش، ولكن في الاخر لا سون ديالهم ثابته. هذا هو لو بروميير برينسيپ. القضيه الثانيه غادي نشوفوا لي ترانسفورماسيون سيكليك ولا لي سيكل. Une transformation cyclique est une transformation d'un état initial, d'un état d'équilibre initial, vers un état d'équilibre final identique à l'état initial. يعني une transformation de l'état initial PI, TI, VI vers le même état initial. Donc كتوقع une transformation ما كنبقاش في بلاصتي، ولكن في الاخر تنرجع للإيطا initial. L'état initial et l'état final sont identiques. Donc هذا تسمى un cycle. قلنا بلي U est une fonction d'état. U est une fonction d'état. يعني U dépend des variables d'état اللي هما TI و T et V. ياك نديرو حتى P. U dépend de T, V et P. إذا إلا كتعلق غير بهاد ثلاثة الأمور، إلا حنا دزنا من ليطا إنيسيال ورجعنا لليطا إنيسيال، واش غادي تكون شي فارياسيون في لينيرجي انترن؟ غتبقى نفس لينيرجي انترن، لأنو أو متعلق غير بهاد الثلاثة هادو. نزيدو نوضحوها. دلتا أو شنو كتساوي؟ هي أو فينال موان أو إنيسيال. يعني شنو؟ يعني أو تي فينال V final, P final, moins U, T initial, V initial et P initial. قلنا بلي T final, V final, P final هما نفسهم P initial ولا T initial, V initial, P initial. Moins U, T initial, V initial, P initial, donc كتساوي 0. Donc la variation de l'énergie interne pour une transformation cyclique est nulle. نعقلوا لهاد القضية هادي. دلتا U d'un cycle est égal à 0. وإلا أبليكينا le premier principe de la thermodynamique شنو غادي يعطينا؟ Dans le cas d'une transformation cyclique غادي يبقى عندي d'après le premier principe W plus Q est égal à delta U est égal à 0. Donc W est égal à moins Q. هادي في le cas d'une transformation cyclique. نرجعو le transfert thermique. إلا عقلتو شفنا ديجا قلنا بلي غادي نشوفو un autre type de transformation thermodynamique اللي هو la transformation adiabatique. قلنا بلي ميمكن لينا نعرفوها حتى نشوفو la quantité de chaleur. Alors d'abord شفنا la quantité de chaleur, le transfert thermique. Donc une transformation est dite adiabatique si la quantité de chaleur Q échangée est égale à 0. Donc il est quand Q égale à 0 كنقولو transformation adiabatique. غادي نرجعو دابا لهنايا وغادي نديرو الحالة ديال la transformation adiabatique. Donc si la transformation est adiabatique d'après le premier principe delta U كتساوي W plus Q, Q égale à 0, donc غتبقى عندي delta U égale à W.
delta U est égal à W dans le cas d'une transformation adiabatique. غادي نشوفو une autre fonction d'état conservative extensive اللي كتسمى l'enthalpie. Donc on définit l'enthalpie d'un système thermodynamique noté H et H égale à U, l'énergie interne plus le produit PV. Delta H, la variation de l'enthalpie, ne dépend pas du chemin suivi. L'énergie interne ne dépend pas du chemin suivi. On a une fonction d'état, يعني كتعلق غير بلي variable d'état. دونك هادي باينة لاحظوا معايا H كتساوي U plus PV. قلنا بلي U هادي dépend de T, V et P. وعندي هنا لو برودوي P fois V. دونك هاد لو برودوي حتى هو dépend de P et V. et donc هاد لا somme هاد المجموع هذا حتى هو كيتعلق ب T, V et P. et donc elle a une fonction d'état et conservative. Donc delta H, la variation de l'enthalpie, ne dépend pas du chemin suivi. وكيفما شفنا بالنسبة للإنرجي interne, delta H d'un cycle كتساوي 0 بحال l'énergie interne.